السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ النهاردة هنتعلم مع بعض ازاي نعمل فورمات او ضبط مصنع لموبايل، لجميع موبايلات شاومي، يعني مش جهاز معين يعني. لكن انا الشرح بتاعي النهاردة هيبقى على موبايل ريدمي نوت 9 برو. الطريقة سهلة جدا، ما فيهاش تعقيد ولا حاجة. دي طبعا بنضطر لها لما نكون مثلا جهاز حسينا ان في مشاكل، في اختراق، في فيروسات، في او اداؤه مثلا اتدهور. وده طبعا يعني مش موجود في الكلام ده دلوقتي. لكن لما تحس ان انت جهازك مش طبيعي باي شكل من الاشكال، فبتحس ان انت عايز تعمل له ضبط مصنع على اساس يرجع كانك لسه شاريه. الطريقه بدون ما نضيع وقت. طبعا اول حاجه هنطفي الجهاز من زرار الباور ده، هنطفيه خالص. تمام، بعد ما الجهاز بيطفي بنبدأ نعمل بقى ايه، ندوس على زرار الباور وزرار رفع الصوت. في عندنا هنا زرار الباور اهوت وزرار رفع الصوت، هندوس عليهم الاتنين مع بعض وننتظر شوية. اول ما تظهر لنا العلامة دي، تظهر قدامنا اهوت، خلاص. تمام، احنا كده سبقنا بخطوة. فاحنا هندوس على زرار خفض الصوت كده عشان ننزل نتنقل بين الاختيارات دي. فاحنا هننزل نعمل باك بس كده وندوس على زر الباور لما نكون هنختارها يعني. طبعا هنا اول 3 اختيارات قدامكم. اول اختيار ريبوت طبعا اللي هو اعاده تشغيل، تاني اختيار وايب داتا، وتالت اختيار ده ملناش دعوه بيه طبعا، احنا لينا دعوه بالاختيار اللي في النص اللي هو وايب داتا. هندوس عليه بالشكل ده ونعمل انتر بزرار الباور. فبيقول لنا هنا وايب قال اول داتا، يعني هيشيل كل الداتا اللي على الجهاز. هندوس عليه انتر برضو، وننزل بزرار خفض الصوت اختيار واحد اللي هو كونفيرم، وندوس انتر بزرار الباور. هيبدأ يعمل زي ما انتم شايفين كده الفورمات بتاعه، كده بيزيل كل البيانات. يقول لك وطلع رساله دلوقتي داتا وايب سكسسفولي، يعني خلاص الرسائل البيانات كلها اتمسحت. فبتدوس على اختيار وحيد قدامك اللي هو باك تو مين منيو، وكمان دوسه كمان ضغطه كمان عشان نعمل ريبوت للجهاز ونفتحه كانك لسه جايب الجهاز جديد. تمام، هتستنى مع الجهاز بقى شويه لحد ما يفتح. وهيفتح الجهاز معانا كانك لسه جايبه من اول وجديد، ما فيش اي بيانات عليه طبعا، ولا ارقام ولا حسابات ولا اي حاجه خالص. يعني لازم تكون مخلي بالك انك قبل ما تعمل الخطوه دي تكون حافظ حسابك، الجيميل والفيس والواتس والكلام ده كله. اي بيانات ضروريه لازم تحاول تحفظها باي طريقه من الطرق، يعني تنقلها على تليفون تاني او تنقلها على على اللابتوب بتاعك. المهم انك تحفظ بياناتك اللي انت قلقان عليها او خايف عليها علشان ما تروحش منك او تفقدها. لحظات كده معايا بقى وهو بيعمل اعادة تشغيل كده. هو طبعا لسه شغال اهوت يا شباب، بيعمل فتح من جديد. طبعا دي كأنه بيفتح لأول مرة تقريبا، يعتبر كده لأول مرة، فبياخد وقت شوية. فأنا وقفت بس التسجيل شوية لحد ما يبدأ يقرب يخلص عشان ما اضيعش وقتكم. كده يا شباب بيفتح اهوت. تمام، ودي الواجهة بتاعت شاومي طبعا. هندوس على علامة السهم اللي تحت دي كده ونختار اللغة. تمام يا شباب، بعد ما اخترنا اللغة العربية بندوس على الزرار او السهم اللي هو الازرق اللي على الشمال ده. وبعد كده بيختار المنطقة، تختار هو متظبط طبعا على مصر. هندوس على السهم الازرق، ندوس على لقد قرأت ووافق على اتفاقية المستخدم، وندوس برضو على السهم الازرق. هو كده بيتحقق من وجود بطاقة SIM. هندوس على السهم الازرق، هنضيف الشبكة. عايزين نضيف الشبكة ممكن نعمل تخطي وممكن نضيف الشبكة عادي. هنوافق طبعا على كل الاتفاقيات دي ونعمل قبول. نتخطى الخطوة. تمام، وندوس برضو على السهم الازرق، نختار السهم الازرق برضو كمان مرة. كده خلاص اكتمل التثبيت خلاص بتاع الجهاز، وانت دلوقتي جاهز للانطلاق. وكده بيحمل التطبيقات بتاعته، بيعمل اخر خطوة في فتح الجهاز بعد الفورمات.
هنستنى عليه شوية لحد ما يخلص. هو بيقول اكتمل التثبيت. طبعا لازم تدخل على حساب الجيميل بتاعك، تمام؟ يعني عشان برضو لو كان التليفون راح منك او مش بتاعك، او حد خد التليفون بتاعك، هيقابله نفس المشكلة دي لما يعمل فورمات. فبتضغط اعداد الهاتف. اسف، لازم تدخل طبعا على حساب الجيميل بتاعك، تمام؟ ثانية واحدة نعمل الخطوة اللي عملناها دي تاني. لقد قرأت. طبعا هيعمل نفس الخطوة، معلش. تحقق خطوة، آسف، ثواني يا شباب معلش. وندوس على السهم الأزرق ده ونضيف الشبكة. نحاول نضيف الشبكة علشان نحاول ندخل على الحساب بتاعنا بتاع الجيميل. هنضيف الشبكة وارجع لكم يا شباب. هو كده عمل اتصال اهوت بالشبكة يا جماعة. وندوس على السهم الأزرق تاني. المفروض كده هيدخل على الجيميل، هيطلب الجيميل بتاعنا علشان يفتح الجهاز. طبعا انت بتبقى عارف الجيميل بتاعك والباسورد بتاعه عشان ما تقابلش اي مشكلة في دخول لأول مرة. زي ما انتم شايفين بيطلب منك النقش بتاعك، فاحنا كنا عاملين نقش قبل كده، تمام؟ او تدخل بالجيميل لو انت ما كنتش عامل نقش. طبعا هو زي ما انتم شايفين اهو طالب حساب الجيميل بتاعك، انت بتدخله. فانا هعمل تخطي كده، تخطي، وننزل ونقول قبول، موافق. طبعا جاري اضافة اللمسات النهائية، ونعمل تخطي لديت، تخطي برضو، تخطي، وندوس على السهم الازرق ده، اختار الشكل بقى طبعا، وبيقول لك خلاص اكتمل التثبيت. كده خلاص يعتبر الجهاز خلاص انتهى وفتح الجهاز معانا. يا شباب بعد ما عملنا فورمات حتى ما ضفناش الجيميل بتاعنا، لكن لازم قبل ما تعمل الخطوة دي لازم تكون عارف الجيميل بتاعك كويس، علشان ما يحصلش معاك مشكلة ان ممكن يقفل بدون ما تدخل الجيميل بتاعك. ده كان الفيديو بتاعنا بتاع النهاردة، واتمنى ان تكونوا استفدتوا منه. شكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.